بيبدأ الفيلم بهدنة بين مصاصين الدماء والبشر، ومعاهم طرف تالت اللي هو بيحفظ المعاهدة بينهم. وبنقابل جاي مع حبيبته ماريا، وبتخض لما بيشوف واحد في عربيته جاي عليهم، وبتسأله ماريا مين ده، فبيقولها لا ده راجل ميت، فبتقوله يا ريت تسيبه وتمشي. فبيروح للمكان اللي فيه رجالته عشان يحذرهم، وبيسيب ماريا بره في العربية، وبيتصدم أول ما بيدخل عشان بيلاقي كل رجالته متعلقة، وفي نفس الوقت بيسمع صوت ماريا وهو بتصرخ، وعقبال ما بيطلع لها بتكون اختفت. وبنروح لبني اخو جاي، وده ملوش في اي حاجه، وبيبقى حلم حياته ان هو يصنع موسيقى الخاصه بيه. وبياخد العربيه من اخوه جاي، وبيروح بين البيت فخم، وبتطلع منه واحده اسمها بلير، وبتقول استنى عشان صاحبتها لسه ما جاتش. بيقول لها ان هو اسمه جاي، وان هو يبقى السواق بتاعهم النهارده. فبتيجي صاحبتها ومعاها روشته عناوين، وبتقوله هنروح الحفلات دي كلها، عايزين نخلص اخر حفله قبل الشمس ما تطلع. وبيوديهم لاول حفله، وبيلاحظ انهم بيدخلوا بحجر معين زي الباركود، فبيدخلوا ويسيبوه بره. فبيقعد قدام بين حجر زي البنات دخلوا بيه في الحفلة، فبياخده ويحطه في جيبه. واخيرا بيطلعوا هما سكرانين، وبيروحوا على الحفلة التانية، وبيسيبوا بيني في العربية. فبياخد باله ان في رسائل بتيجي للتليفون بتاعهم، والرسالة دي بتكون من فيكتور، وبيسأل فيها عن جاي. فبيحس بيني ان في حاجة غلط بتحصل، وبيتصل بجاي، ولكن موبايله بيكون مقفول. فبيقرر يفتح الشنطة اللي معاهم ويشوف فيها ايه، وبيلاقيها مليانة فلوس، وبتكون الفلوس كلها متعصى دم، والدم بيجي على وشه. فبيقرر انه يدخل لهم الحفلة عشان يفهم اللي بيحصل، وبيخش يدور عليهم، وبيتصدم لانه دخل عليهم في وقت مش مناسب، لقى الاتنين بيمصوا في دم واحد. فبتجري عليه زوي بتقول له على فكرة دمك هيبقى حلو قوي يا جاي. فقال لها انا مش جاي، انا اخوه بيني. فبيسيبوه مش بيموتوه لانهم ممكن يوصلوه لجاي. وبينزل جاي للعربية، فبيلاقي شرطه، فبيقول له على اللي حصل، وبيطلب منه المساعدة. فالشرطي بيمسكه وبيكون عايز يرميه جوه شنطة العربية، وبيقول له اللي بيحصل جوه مينفعش حد بره يقوله. في الوقت ده البنات بتيجي وبتقول للشرطي سيبه ده معانا احنا. وبيركبوا العربية مع بيني وهو قاعد مرعوب، وكان بيحاول يهرب لكن بتلاقي زيو في وشه وبتدخله العربية تاني. وفي نفس الوقت فيكتور بيكون وصل لمكان الزعيمة بتاعته، وبتشوف الزعيمة وتقول له انت اللي انتهكت الهدنة ولازم تتعاقب. فقول لها ان ملوش ذنب، وان في بنتين شغالين معاهم هم اللي بيدمروا كل حاجة، وهم سبب انتهاك المعاهدة. وجاي بيروح مع رجالته يدور على البنات، وبيروح لهم اول مكان راحوا. ولما بيدخل بيلاقي جثث في كل حتة، لكن بيكون واحد بس هو اللي عايش. وبيسأله عن مكان فيكتور، فبيقولوا مكانه، بيقتله وبيبدأ يتحرك على المكان اللي قاله. وبيروح بيني مع البنات عشان يروح للحفلة اللي بعدها، فبياخدوه البار معاهم. وفي نفس الوقت ده بيوصل جاي ورجالته المكان، وبيدخلوا من الباب الخلفي من غير ما حد يحس بيهم. وبتدخل البنات لمكان جوه البار ومعاهم بيني. فبيقابلوا واحد بيقول لهم انتوا لو خرجتوا القواعد ولازم تتقتلوا. وبتظهر رجاله كتير بسلاح من وراهم وبيثبتوهم. وفي نفس الوقت اللي بيدخل جاي ورجالته الحفلة، بياخد الحراس بالهم من جاي لانهم عارفينه، وبيأمر الراجل بقتل بريل وزوي. فبيكسر جاي على دماغه ازازة، وبلير وزوي بيقتلوا بقية الموجودين. وبيفضل بيني يبص لايده اللي اتجرحت من الازازة لحد ما بيتفوقوا بلير وياخدوه ويطلعوا. وبيطلع بيني مع البنتين وما بياخدش باله ان اخوه جوه. فبتتصل زوي بفيكتور وبتقوله على اللي حصل، وان هم لازم يختفوا النهارده وبكره في اي مكان. فبقول لها لازم نخلص مهمتنا النهارده. وبيروحوا البنات لاخر شخص هو اللي مطلوب يتقتل، وبيكون الشخص ده اسمه روكو. وبيبداوا يتكلموا معاه، وقبل ما تهجم عليه بيمسك ايديها. فبتحصل معركه كبيره بينهم، وبتطلب من زوي يجهز العربيه. فلما الموضوع بيكبر بياخدهم بيني بسرعه وبيجري بالعربيه، وبيروحوا البيت فيكتور، وبيقولوا لبيني خد العربيه واهرب لانه لو دخل معاهم هيموت. فبيمشي بالعربية، لكن بيقرر ان هو يرجع تاني عشان ينقذ البنات وينقذ اخوه جاي. وهو داخل بيلاقي ناس كتير بتتعذب، وبيلاقي اخوه بينهم. لكن قبل ما يطلعوا بيمسكوا فيكتور، وبيدي امر للبنات انهم يمصوا دمه. لكن بلير ما بتعجبهاش الكلام ده، وبتقول لزوي انها خلاص اكتفت من الشغل ده. فبيدي فيكتور سكينة لزوي، وبتضربها في بطن بلير. وبيمسك بين السكينة وبيكون عايز يقتل فيكتور، لكن اخوه بيقف قدامه ويقول له اهرب. فبيمسكوا فيكتور للضلمة، واول ما بيمسكوا بيعض بيني، وبيكون بلير بتحاول تدافع عنه. فبيجري جاي عليه ويرميه ناحية الشمس عشان يتحرق ويموت. فبتجري بلير على بين اللي كان بيموت خلاص، فبتشربه من دمها، وهو كمان بيكون مصاص دماء. وتاني يوم بيقعد مع اخوه اللي بيشكره علشان انقذه، وبيقوله ان هو بقى مصاص دماء دلوقتي، لكن بيطلب منه وعد انه ما يجيش على اي حد وما يأذيش اي حد. وهنا بيخلص الفيلم. نتقابل في الفيلم الجاي. شكرا لك يا صديقي.